السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك عندنا هاد البروبليم نتاع هذا يطلع على البيبيش هذا كي هاد المسمار اللي يحكم هذا يدخل للداخل. كيفاش غادي تخرجوه؟ فوالا كان جوج طرق. اسكو هذا كي يكون حاكم هذا وتبغيو تفكوه جبدوه لبرا، هذا جبدوه لبرا كيبان لك هذا يفسد ولا وتشونجيوه في ديوركم، هذا جبدوه لبرا ما تضربوهش يدخل لداخل. هذه وحده. وإلا كان ما عرفتوش وضربتوه ودخل لداخل غادي تصعب لكم كيفاش تقلعوه. ودروك غادي انا نوريكم الطريقه كيفاش غادي تقلعوه. إلا كان هو بوحده عنده حل، وإلا كان ضربتوه ودخل عنده حل. هذا هو الشيء اللي نقول لكم. وهذاك ما لازمش تضربوه باش يدخل، دي فوا يكون مدقريبي وهذا يحصل ما تنجمش تجبداه كيما راه، امبوسيبل تجبداه هكذا. دروك غادي نفهمكم كيفاش تنجموا تقلعوه. تبعونا. دروك الحاجه الاولى نديرو دي غريبون. هذا كما تشوفوا هاد دي غريبون راه كان انواع، بصح انا نخدم بهذا حاجه مليحه. نحيو هذا هاد سي نورمال راه مقلوع. هاد دي غريبون غادي نديروه هنا وهنايا راه عنده فيس. هذا هنا هذا فيس هنايا، هاي هذا فيس يجي هنا. هذا هو دي فيكسي هذاك المسمار باش تحكم هذاك اللي طلع البيبيش. هذا قلعوه كومبليتمون فوالا. وديرو دي غريبون هنايا وترقدو الماشينه وتخليوها منذ تقريبا ساعه ساعتين، المهم شحال، المهم ساعه ساعتين شحال ما طولتو حاجه مليحه. وتعاود ديرو دي غريبون هنايا وتخلوها باش هذاك الصداع تاعها كامل يروح. المهم كنت ديرو هكذا. كان الحل الواحد، الحل الواحد انا كيما انا درت هذا السلك، كيما هذا السلك هكذا. هذا في حاله يهود بوحده على خاطر يكون يطلع نورمال. وإلا كان ضربته بمارطو وهبط ما تنجمش تطلعه بسلك. هذا إلا كان هود بوحده ودي جروبون خدامو غامل، هذا السلك تدخله من هنا. راه كاينه تقبه نتاعه، راه كاينه واحد التقبه تاعه هنايا، كاينه واحد التقبه تاعه. دير السلك، دير السلك بشويه تدور على التقبه هذيك ما تقلع حتى حاجه كيما راه. دير كيما هكذا بشويه، تجيب بانس كيما هكذا وتخدم. راه عنده تقبه من تحت نتاع هذاك كيما هكذا، كيما هكذا تدخله من هنا من تحت باش تورده هكذا يطلع. عاوني نفهمكم. انت ديره باش خص تعبر له نيشان تحت هذه. ندير له السلك من لهنا يروح لتماك كما دروك انا. راني نيشان فهذا التقبه تاعه بصح ما يطلعش. هاك شوف هاو كيبوجي بصح ما يطلعش، مام السلك يعوج هنا ما يطلعش. هذا بروبليم. دروك ماهوش راه مصدي، راه ما يطلعش، امبوسيبل يطلع لنا، امبوسيبل يطلع. هيا السيستم كيفاش. ولا كان مرخوف غادي يطلع بهذا السلك. تخدم سلك كيما هذا غادي تطلعه. على خاطر انا طلعت شحال من واحد بالسلك كيما هذا. نديره منا نعبر عليه كيفاش. هاهو هكذا شوف دير ضو وتشوف. هاهو دروك هاو يبوجي بصح ما يطلعش.
ما يطلعش، على خاطر هذا انا ضربته بالمارطو هود. باش نوريكم كيفاش. واذا كان رخبته بوحده هود غادي يطلع بالسلك، يتريقل السلك هذا المسافه على هنا، وهذا يدخل في التكبه تحت هذا الحديد، غادي يطلع لكم. ما تعذبوش كاع رواحكم باش ديروا اي حاجه اخرى. بصح اذا كان ضربته بمارطو وراه مزير مليح وهذا ما غاديش يطلع. نوريكم الطريقه باش تطلعوه، حاجه سهله وتكون عندكم شويه امكانيات، ونظن كان الناس راه متوفر عندها حويجات هكذا في الدار. نوريكم كيفاش. تبعوني بشويه غادي نتفاهموا المسألة اللي غادي نوريها لكم. دروك غادي نفهمكم. دروك هنا كما نشوفوا الماشينه عندها تكب هنايا بزاف، راك تشوف هنايا هنا. وهادو كل شيء عندهم الفعاليات تاعهم. هذا عنده هنا فيس، هذا كل شيء عندهم الخدمه. هذا عنده خدمه كي تلقاه، هذا عنده خدمه، نابورت تكبر عندها خدمه، كامل عندهم الخدمه. الا هذا اللي راه لاصق لنا هنا، اللي راه لاصق ما عندوش تكبه. هذا عندهم لهنا تكبه، هذا ما عندوش. نجي لهنا نجيب ماشينه كيما هذه، تجي اكزاكتومون تعبر على تعبر هنا هذه، نظن راكم عارفين على هذه، وتجيو تكبوا هنايا، تبعدوا على هذه كيما هاك، وديروا تكبه، وديروها في الاول بهذا الصغير، ومن بعد تجيبوا واحد كيما هذا وتزيدوا تعرطوا التكبه هذه ما عليها والو. الماشينه كل شيء تكب وكل حاجه عندها المهمه نتاعها. الا هذا ما دايرينلوش كيفاش باش تنجم تخرج هذاك المسمار. كي يكون مديغريبي، كي يكون عود بوحدو غادي يطلع بالسلك كيما وريتكم. دروك غادي نوريكم كيفاش غادي نطلعو. يعني راني تكبت هنايا هذه الماشينه باش نفهمكم، راني تكبت وغادي نوريكم كيفاش يطلع هذاك الفيس، هذاك البونو. تبعوني. فوالا غادي تجيب هذاك اللي تكبت به، يعني كنت خدم بهذا، غادي هذا هو اللي غادي نطلع به هذا المسمار. كي غادي نديره هنا نحس باللي هود في بلاصه تاع الفراخ، صاي هوا ملفوز ندور نحوس هكذا، هود في بلاصه نتاع الفراخ. درك نجيب مارطو كيما هذا ونضرب بلاتي، نضرب شوفوا ها هو طالع، ها هو طالع. هاو قلعته، هاو انك الاخر او ظهر تحت. دروك نقلعو هذا. هذيك التكبه كي ديروها ما تهلكش الماشينه. نعاود لكم هذيك التكبه كي ديروها واسمو بنادم يكون يعبر نيشان باش يطيح نيشان في كي يدير، يعبر نيشان من لهنا لهيها، ويعبر نيشان باش يطيح نيشان في باش كي ديروا هذا يطيح هنا، ما غاديش يطيح هنا ولا هنا ولا هنا،
غادي تعبروا باش يطلع لكم هنا وتخرجوه بكل سلامه. وهذاك الثقبه اللي ديروها ما تهلكش الماشينه ديجا راه يثقب، وكل ثقبه عندها مهمه نتاعها. راني قلت لكم الا كان هذا هو دغيب وحده، الا كان هذا هو ديب وحده تنجموا تطلعوه بالسلك كما وريتكم. الا كان ضربتوه بالمارطو ما تنجموش تطلعوه، ديروه هذا الشيء اللي قلت لكم. ودروك باش ديروا هذا، غادي نديروا هذا من فوق وديروا هذا هنا. فوالا، انا في هذه الحاله نضربوه بالمارطو. فوالا، ونزيرو ونديرو لو فيس تاعنا. هو درنا الفيس تاعنا نزيروه. فوالا، المهم كما قلت لكم كي تثقبوا عبروا من لهنا لهنا باش تطيحوا نيشان فيه. وماذا بكم هذا هذه لا شينيول ولا لا بيرسوز ولا كيفاش الواحد كيفاش يسموها، هذه تكون صغيره شويه باش تنجم دير ثقبه نيشان. الا كانت كبيره غادي تعذبوا. هذا هو الشيء اللي نقول لكم. والا كان كما قلت لكم المسمار هذا هو دير بوحده، غادي بالسلك وراه السلك تعوجه كما هكذا، تعبر المسافه نتاعك من هنا لهذا، وغادي كي يدخل هذا في الثقوبه غادي تفطن باللي هذا يدخل في تحت هذا، غادي تبدا تديرها غادي يطلع لك ساهل. وإلا ضربته بالمارطو راه دير له ديغريبون، استنى ساعه ولا ساعتين الا ما طلع لك. هذيك هي الحاله اللي باش تنجم تسلك منها، والثقبه ما غاديش تاثر على الماشينه، ديجا الماشينه غير تكب وكل حاجه عندها مهمه. هذا هو الشيء اللي نقول لكم. وديروا ابوني اي حاجه تحصلوا فيها راح معكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وفيديو اخر ان شاء الله ونتلاقاو. السلام عليكم.